حد الصحيح مسند بوصله بنقل عدل ضابط عن مثله، ولم يكن شذا ولا معللا، والحكم بالصحات والضعف على ظاهره لا القطع إلا ما حوى كتاب مسلم أو الجعفي سواه. من تاقدوا فابن الصلاح رجح قطعا به، وكم إمام جانح، والنووي رجح في التقريب ظنا به، والقطع ذو تصويب، وليس شرطا عدد، ومن شرط رواية اثنين فصاعدا غلط. قال رحمه الله: حد الصحيح أي حد الحديث الصحيح، وتعريفه هو مسند بوصله، يعني ما اتصل إسناده ولم يكن فيه سقط، أي سمع الشيخ من شيخه ثم سمع الشيخ من شيخه بنقل عدل، وهذا هو الشرط الثاني، أن يرويه العدل ضابط، وهذا هو الشرط الثالث، أن يكون الراوي ضابطا لما يرويه. إذا كان يروي من صدره يكون ضابطا له، حافظا له، مستذكرا له إذا أراد. وإذا كان يرويه من كتاب فإنه لا بد أن يكون محافظا على كتابه حتى يأمن ألا يزيد في كتابه أحد من وقت التحمل إلى وقت الأداء. ولم يكن شذا، وهذا هو الشرط الرابع، أن يكون الراوي لم يشذ بهذه الرواية. فما هو الشذوذ؟ الشذوذ في اللغة معناه الانفراد، وأما الشذوذ في اصطلاح المحدثين فهو أن يخالف الثقة من هو أوثق منه، ولا معللا، أي عدم وجود علة قادحة تقدح في صحة الحديث، والعلة سنتعرف عليها فيما بعد إن شاء الله. ولم يكن شذا ولا معللا. إذن انتهى رحمه الله من الشروط الخمسة التي يجب توافرها في الحديث حتى نطلق عليه أنه صحيح. الشرط الأول أن يكون متصل الإسناد، أن يرويه العدل، أن يكون الراوي ضابطا، أن يخلو من الشذوذ، وكذلك يخلو من العلة. إذا اجتمعت هذه الشروط في رواية ما فهي صحيحة.